ايه وريني حنة يديك فين، غير هضره وكتقول عتدعيني دعيني، دعيني بشي كيل كيديه، دعيني بشي كيل كيديه ديال زينة المحارم. قلت ياك كديني بشي كيل كيديه، ايوا دعيني دعيني، انا راني ماشي غنسكت على حقي، ما نسكتش على حقي، ندافع على راسي. وعاد دعيني بشي كيل كيديه ديال التجار في البشر، ايوا دعيني خويا دعيني، عندك تحبس ما تحبش، غدا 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 سير صافي. ايوا دعيني بالشكاية الكيديه وديك الساعة تيح الله، انا ما نبقاش مربعه يديا خويا، انا تكشطت لك. شوفي لبست الفراشة، شتي تكشطت تكشطت وكنقول لك دعيني، يلا دعيني دعيني الا كنتي قادر تدعيني، وانا عارفك غتقدر تدعيني. علاش؟ حيت انت واخا ما تبغيش تدعيني فيك غير الفم، عندك اللي كيشحنك. المهم يشحنوه ولا يجلسوا، المهم انا ما شغليش فيه لا هو ولا هما. ادعي وجري طوالك، وجري طوالك ونشوفوا الا عتلحقني وانا اديتك وعتلحقني، غنشوفو صافي. ايوا نشوفو شكون طلق الاخر. دابا انت كنتي كتقول انا انتقمت منك، بالنسبة لك انت كتقول انا غيره وانتقمت منك، ايوا شكون طلقك؟ ها ياك انا اللي طلقتك، ياك انا طلقتك النوع الاولى والثانية. ايوا انت ملي كتقول غيره وكذا وكذا وكذا، ايوا كون طلقتيني، ايوا كتقول انت على يدي مشيتي للحبس، على حساب هضرتك كتقول انا سببك مشيتي للحبس، ايوا كون طلقتيني. ما قديتيش تطلقني، ما قديتيش، انا اللي كنطلقك، ما قديتيش، ما قديتيش تطلقني، انا كنطلقك كل مرة الثانية. وغير هاد الطلاق ديالي راه انت بالنسبة ليك خسارة، حيت انا اللي كنطلقك. هاد السيد هو اللي سبب لي الاضرار في حياتي وكنطلقو، وانا اللي طلقته. غيقول لك انا غرت منه، وانا اللي كنطلقو سيدي، انا ما غيراش منه، بالعكس الله يسهل عليه، السيد لاباس عليه ومسهل عليه الله وبغى يتزوج، وانا انسانه مشغولة وما مسالياش وعندي ظروف وعندنا مشاكل.